تبعني وان شاء الله ما غادي تخسر والو. على بالك بلي 2000 اللي راك تشري بها كارو مالبورو اللي يشري بها زوج تيبانات خبز. على بالك بلي ال paquet مالبورو اللي راك تشريه ب 35000 اللي يشري به كيلو لحم تاع الدجاج وياكل به 3 jours. على بالك بلي القليل ب 35000 يشري ال dessert لولاده. على بالك بلي الصحة اللي راك تهلك فيها هي حلم تاع كل واحد مريض. على بالك بلي كون ما تبطلهش صغير، نصيحة من عند خوك، ما كان لا تبطله ملي تكون كبير، خاطر ما عندك ما دير به، باي تموت كبير باي تموت. حبسها ملي تكون صغير باش تصغر شبابك، تكتشف الزين اللي عطاه لك الله عز وجل. نصيحة من أخ لأخ، راجع روحك خويا، بطل الزبل قدام رمضان الكريم. السلام عليكم.